المغاربة معروفين انهم يقلدونا، يعني تقليد الاعمى. الجزائر كذا هما كذا، الجزائر تروح droite يجوا droite، تراوغهم gauche droite يهبطوا. حب يقول يعني هما يقلدوا في الجزائريين، ماشي كامل المغاربة، بعض صح. الا كان دوكا بالماضي هذا الركراكي ي remplacer بالجمال بالماضي وفرح الشعب المغربي، وعلاش نحسدوهم حنا؟ ماذا بيا الشعب المغربي يضحك ويفرح، ولكن بشرط ما يكونش الفرح تاعهم على حساب الجزائريين، والعكس ما يكونش فرحنا على حساب المغربيين. حنا ماذا بينا واحد ما يعيش التعاسة. انا مع الحب والسلام في يعني كاع بين كاع في المعمورة كاع. انا كان زعما يكون عندي le pouvoir نبث السلام في العالم، الامن والسلام، لكن محال دير هذا الامر. علاه؟ ديما كاين كيما نقولوا شياطين الانس اللي ما يحبوش السعادة والحب والوئام. بالمناسبة تاع السؤال تاعك باش ما نخرجلكش، انا نتمنى الفرح والسرور يعني للشعب المغربي، ولكن يبركاونا ما يقولوش في مكان جمال بالماضي، قول في مكان كاش مدرب كبير على جمال بالماضي وكبير على.